في هذا الفيديو ان شاء الله غادي تشوفوا معايا طريقه لتحضير المنقوع او المشروب اللي غادي نوجدوه ان شاء الله بالليمون الحامض والقرنفل بزوج ديال الطرق اللي هما هي مختلفين. مشروب اللي هو كيقوي لنا المناعه، كيحمينا من نزلات ديال البرد، مطهر للجسم، غني بمضادات الاكسده. غادي نوجدوه ان شاء الله بجوج طرق مختلفين وبطريقه اللي غادي يبغيوها لينا. هاد الطريقه، هاد المشروب هذا اللي يقبلوه لينا الوليدات اكثر. كيف ما شفتوا معايا ان شاء الله غادي نخليكم مع الفيديو ومع الطريقه كيفاش ان شاء الله نوجدوا هاد المشروبين هادو. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته، مرحبا بكم معايا من جديد في قناتي علم نبيله. نتمنى ان شاء الله تكونوا على خير. يلقاكم هذا الفيديو في اتم الصحه والعافيه ان شاء الله. اليوم كيف ما كتشوفوا معايا عندنا وصفه اللي غادي نوجدوا ان شاء الله جوج ديال الوصفات بالحامض وبالقرنفل اللي هو يا المسمار او القرنفل، معروف عندنا حنايا بالقرنفل. غادي نوجدوا ان شاء الله جوج ديال الوصفات بهاد المكونين. كيصلحوا لهاد التقلبات هذه ديال الجو. كينفعونا كيف ما كنعرفوا انه القرنفل والليمون الحامض بزوجهم، خصوصا القرنفل كيصلح لضيق التنفس. الا كان عندنا البلغم كيطرد لينا البلغم، يخرج لينا كيف ما كنقولوا دوك التلاخم، كيهرسهم لينا، كيرفع لينا من المناعه. الحامض حتى هو غني عن التعريف، فوائده اللي هي كثيره وكثيره بزاف، مطهر للجسم. وهذا المشروب هذا ان شاء الله ولا المشروبين اللي غادي نوجدوا بالحامض والقرنفل ملي كيتمتزجوا مع بعض كيعطيونا خصائص واحده اخرى هي اللي مهمه ومهمه كتير للجسم ديالنا. كيف ما كنعرفوا انه لا الحامض ولا القرنفل فهما كيطهروا لنا الجسم ديالنا، غنيين بمضادات الاكسده. الغنى ديالهم بمضادات الاكسده كيقضي لنا على البكتيريات. فيهم الفيتامينات الA والبي 12 والسي والدي والأو. فيهم الكالسيوم، فيهم الحديد، المغنيسيوم، الزنك، الحمض الفوليك. يعني فيهم كمية مهمة من الفيتامينات ومن المعادن اللي كيحتاجها الجسم ديالنا. كيف ما كنعرفوا الناس اللي كيبغيو يتخلصوا من الدهون المتراكمه ولا ونقي ولا باش كنعاونوا الكبد ديالنا يتنقى من السموم، كناخذوا القرنفل، المزيج ديال القرنفل والحامض. كي يعزز لينا كيف ما قلنا هادشي كامل كيعاوننا باش كنعزوا الجهاز ديال المناعه ديالتنا. وهاد الخلطه هذه ديال القرنفل اولا ديال الحامض والقرنفل، كيف ما معروفه في هاد الظرفيه هذه ديال هاد الوباء، فهي ساعدت بزاف ديال الناس فاش انهم تشافاو ورجع ليهم بسرعه حاستي الشم والذوق. هنايا كيف ما كتشوفوا معايا انا بديت في الوصفه. خديت هاد القرنفل اولا المسمار، كناخذوا تقريبا قياس معلقه كبيره لكل حامضه. انا هنا عندي معلقه كبيره وبقى عندي واحد نص معلقه. طحنت هاد القرنفل هذا، غربلته، وداكشي اللي تبقى لي ضفتو هنايا. يعني درت معلقه ونص ديال القرنفل كبارين، القرنفل كبيره صافي. وكناخذوا هنايا الحامض ديالنا. انا بالنسبه للحامض هنا نسيتو حطيتو. هاد الطريقه هذه بصراحه هي اللي كنت كندير دائما، ولكن غادي بدلتها. غادي نبدا ناخذ الطريقه اللي غادي نوريكم باش نحافظوا على الفيتامين سي، لانه كيف ما كنعرفوا باش كنعرضوه لدرجه الحراره كيفقد لنا القيمه ديالته الفيتامين سي. انا هنايا هادو بما انني قطعتهم ونقيتهم غادي نديرهم. غادي نحتاج
لهنايا غادي ندير حامضه ونصف في كل وصفه. كنحاولوا هكا غير باش كنزولوا دوك العظام. بالنسبه لهاد الوصفه الاولى هادي شنو غادي نديروا ليها؟ هاد القرنفل اللي خدينا هنا معلقه ونص، غادي نضيف ليها هنايا الماء، وغادي نوضع هاد الكاسخول هادي فوق النار. غادي نضيف ليها مازال واحد تقريبا كاس ديال الماء، وغادي نحطها فوق النار. هنا خليت غير هاد القشيرات هادو ديال الحامض باش تا هما يطلقوا ليا، وغادي نخليه فوق النار حتى يطلع فيه الغليه. هنا من بعد ما ضفت هاد الكاس ديال الماء لهاد الكاسخول ديالتي، غادي نغطيها وغادي نخليها حتى تطلع فيها الغليه. بالنسبه للوصفه الثانيه، على بال ما يغلى لينا هنايا القرنفل اللي درناه في الماء، خديت هنا كيف ما شفتوا معايا كانوا عندي 3 الحامضات. خديت هنا حامضه ونص وهنايا حامضه ونص، كلهم قطعتهم هكايا دوائر. بالنسبه لهادو غادي نخليهم اللي غادي نضيفوهم مع القرنفل في الكاسخول، وهادو غادي نطحنهم. غادي ناخذوا هنايا انا خديت الماء اللي ديجا مصفي عندي هنايا في الطين، غادي نضيف الماء وغادي نبدا نطحن هاد الحامض هذا بالقشره ديالته، وغادي نصفيه حتى غادي نحصل غير على المركز ديال الحامض. راه كنت ديجا شاركته معكم في واحد لا فيديو. غادي ناخذ هنايا الحامض ديالي، غادي نطحنو، غادي نصفيه ونعاود نرجع داكشي اللي غادي يبقى ليا، نعاود نرجعو عاوتاني ونزيد ليه شويه الماء ونطحنو مزيان حتى للاخير كيبقى لينا غير داك التفل الابيض. كنصفيو داك الحامض مزيان. هنا كنطحن وكنصفي، واللي تبقى ليا الا كان بقى ليا بزاف كنحاول كنطحن هكايا الماكسيموم باش نحصل على واحد الكميه اللي كتبقى ليا ديال التفل قليله. صافي هكايا غادي نعاود غير نزيد واحد تقريبا كاس ولا زوج ديال الماء مع هاد الشيء هذا اللي غادي يبقى ليا. نحاول هكا نصفيه مزيان. هانتوما كيف ما شفتوا هنا راه ما كيبقاش ملي كنطحنوه مزيان في المره الاولى ما كيبقاش لينا بزاف. غادي نضيف عليه واحد شويه نعاود نطحن. من بعد ما غلى لينا القرنفل غادي نطفي عليه، وغادي نضيف ليه دابا الدوائر ديال الحامض، وغادي نخليه حتى يرتاح على خاطرو، يطلق على خاطرو. غادي نغطيه دابا وغادي نخليه حتى يبرد ويطلق هذاك الحامض في هذا الخليط هذا في المغلي ديال القرنفل. بالنسبه لهاد الخلطه هذه ديال الحامض اللي شاركت معكم في هذا الفيديو، نقدروا بما انني كنت باقي ما شاركتش معكم الفيديو وكنت وجدتها هنا مره اخرى، هنايا عندي هادو العويدات ديال مخينزه كانوا عندي كارمين ميبسين. ضفتهم حتى هما هي القرنفل، غليتهم وحتى كنطفي على النار صافي، وعاد كنضيف هاد الدوائر ديال الحامض وكنخليهم حتى كيهداو على خاطرهم كيدفاو ولا يبردوا تماما. عاد كنبداو كنستعملوهم كل مره، كناخذوا بحال هكا كاس في الصباح كاس في الليل. حتى هي الوصفه هذه راه مزيانه، يعني نقدروا نزيدوا ورق الزيتون، نزيدوا اللي بغينا. هنا من بعد ما حصلت على المركز ديالي ديال الليمون الحامض، غناخذ هنايا القرنفل، غادي ندير المعلقه الاولى والمعلقه الثانيه. هنا عندي زوج معلقات، معلقه كبيره ديال القرنفل مطحون. انا غنكمل هادشي اللي بقى لي هنايا، وغادي نحاول هكا نخلط مزيان وغادي نخليه حتى يطلق ليا هاد القرنفل في الحامض. نخليوه واحد المده باش كيطلق لينا. هنا من بعد ما خليت
المنقوعين بزوج، العصيرين ديال اولا المشروب ديال الحامض بزوج طرق. خليتهم اللي تنقعوا ليا هنايا في الحامض اللي درناه مركز، وهذا اللي غلينا القرنفل عاد باش درنا فيه الليمون الحامض. كنخليوه من الاحسن نخليوه واحد ساعتين حتى كيطلق مزيان. انا تقريبا انا خليته واحد ساعه. كيف ما كتشوفوا معايا كيولي هذا هو الشكل ديالو. يطلق هذاك الحامض، المذاق ديالو. هنا راه مازال سخون. هو من الاحسن نخليوه حتى كيدفى معانا باش يتركز لينا المذاق ديال الحامض مع القرنفل، كيطلقوا لينا الفوائد ديالهم. وهذا اللي درنا فيه القرنفل غبره والمركز ديال الحامض. بهذه الطريقه هذه كنحصلوا على هاد المشروبين هادو بالحامض والقرنفل بزوج طرق اللي هي مختلفه. اللي بغى كنشربوهم فحال هكايا كيتشربوا. اللي بغى يحليهم بالعسل نقدروا نزيدوا واحد المعلقه صغيره ديال العسل في الكاس ديالنا. هاد المشروبين هادو في الصراحه راهم فعالين وكينفعونا في هاد الاوقات اللي كيكون هكايا الوقت ديال الانفلونزا، كنحسوا براسنا يلا كتبغي تشدنا ديك لاغريب كيبدانا البرد. اون فوا كنبداوهم راه في يومين ولا في النهار ديالها في الاول كتحبس لينا ديك الاعراض ديال لاغريب. الا كانت بداتنا تقريبا عندنا واحد اليومين 3 ايام كنداوموا عليها. كنبقاو ناخذوا واحد، انا كناخذ يوميا كناخذ تقريبا ماشي كاس العنبه، كاس اللي صغر من هذا. 3 الكؤوس في النهار، واحد في الصباح. من الاحسن يكون على الريق وفي وقت الغداء وفي الليل، سواء من قبل ما كنبغيو نعسو ولا حتى كنبغيو نعسو ولا المهم من بعد ما كنتعشاو. هاد المشروبين هادو كيف ما قلنا مطهرين للجسم، غنيين بمضادات الاكسده. كينفعونا خصوصا في الاعراض ديال لا غريب. دغيا دغيا اين فوا كتبدا فينا كتحيد لينا بسرعه. كيف ما كنعرفوا القرنفل كيصلح للناس اللي عندهم ضيق التنفس، كيهرس لينا هذاك البلغم اللي كيولي كيوحل لينا بزاف في الحلقه ديالنا ملي كنكونوا هكايا مرادين. نتمنى ان شاء الله هاد الوصفات هادو بجوج، هاد المشروبين تجربوهم. هاد المشروب هذا كيعجب الوليدات الصغار بزاف. كيجي ملي كنحليوه بالعسل كيجي فحال انواع العصير اللي كتكون محمضه اللي كنشريوها من على برا. كيتقبلوه لينا اكثر هذا المشروب هذا. نتمنى ان شاء الله طبقوا هاد الوصفات هذه تتنفعنا في هذا الجو هذا. نخليكم على خير بالصحه والسلامه ان شاء الله، الى فيديو مقبل.